رد بالك. كي تمشي ضيف بحذا أقاربك رد بالك، رد بالك تكون ما تعرفهمش. ça va مالا سيفونه بوك سنة قالي في ال terminale كمل تقرا ولا باش تدبر خدمة؟ دبر خدمة خير عاد وعملنا فاميليا. مش تخرب لي حتى انت؟ بالطبيعة عمد بوك اخت ماماتي ولوزتها هي وخالتك حسنه محسوب خوات. البراد. شنو براد؟ طليها اللي حكيتها تو نعرف. ركز ركز، عمد بوك هي ماماتي خوات ولوزتها محسوب هي وخالتك حسنه خوات. بدك تبعد لي انت مش تقرب لي. رد بالك تكون تعيش البرة. عسلامة بابا، شحالك ça va؟ الحمد لله. سعيد tu bien؟ بس يعيشك. في mon oncle. Bien sûr. Ouais, تفكر ta couleur de peau وانا صغير هكا c'est remarquable. Juste comment tu t'appelles خاطر اسمك نسيتو. هكا سيف لفتني انا. Comment؟ لفتني. Oh la vache. Je suis désolé. Et c'est quoi ton deuxième problème في الدنيا؟ مرحبا مرحبا، اشرب jus اشرب. Je suis désolé. فماش vodka tonique؟ ما نشربوش vodka tonique. Une bière. فما؟ Comment tu t'appelles؟ الفتنة. رد بالك تكون قليل تربية. يا مرحبا يا مرحبا. السلام عليكم. ايش احوالك؟ قوم بوس قوم بوس. بس عليك. لا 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 صاحبي لا ما تبوسنيش ما تبوسنيش هكايا. علاه؟ يا شنو؟ ايش غنبوسك يا ودي؟ يا ودي dactylo يبو لا صاحبي تمسنيش. يا ودي في سبرنا كيك نسلموا. يا ودي ما سبركم تاعك يا ودي يعيطوا بها الكلب هذاك. رد بالك تكون صريح برشا. يا هراب يا هراب، لا تدخل عندك ولد عمك، لا تجي تطل، لا تجي تفطر، لا تتعشى، تعتنا نسيتنا، علاه؟ ما امي ما تحبش. علاه ما تحبش لطف؟ ما امي تكرهكم. Ah bon؟ علاه؟ في بالكش انت؟ في بالي بشيء. امي قالت لي هذه دار عزيزي ولا شنيا وخديتوها انتوما، احنا كان قسمناها. كول حلو سيف كول. لا لا صحة ولا كول ولا بنين كول. هو دار بنين شيء كعب. انا ما امي قالت لي ما تاكلش في دارهم خاطر عندهم لطف صحة. باهي هكا jus اشرب jus. جبت معايا جبت. اشرب jus. ولا صحة ولا راني جبت معايا في gobelet حتى على الكورونا راهو مش كان السحر معناه. رد بالك تكون معقد. لا مكرم عشقوي سامحني، الدخان في المنشر ما نتكيفوش في الدار هوني. يا بطلني يا خويا الدخان ها. تنبزت؟ شنو تنبزت عماد؟ جاي 300 كيلومتر خرجني انا تكيف في المنشر في المتر، لباس في مخك. عندي عملت لك. يا شنو عندي عملت لك تو ذي كلام عماد؟ جاي كانت ترخي فيها العين 300 كيلومتر تباير فاطمة ذوما نعرفهم، ما تعملش معايا هكا عماد راه، دي علمتك كلام الزايد انا راه، بدي خسرني في عينيك تحكي معايا. ربي يهديك. يبالك عيني فيكم انا ونحب نجيكم اصلا. ربي يهديك. يا ربي يهديك انت تحكي لي لي انا ربي يهديك عماد، تحكي لي لي انا ربي يهديك. قد ايه عندك طليش على صالحه انت؟ شكون صالحه؟ شو دخلك فيها شكون؟ خرجونا مخاكم يرحم والديك، الدار زي انا كان مش وصيت كيلاني الله يرحمه من الجهاز. شكون كيلاني؟ شو دخلك فيه شكون؟ لا لاعب هذا يخرج كيف في المنشر. مرضى متاع وذني. رد بالك تكون مسمام. شحوال ازر مالا. لبس عليه، طلع قراي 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 كيما خواتو الكل. طلعوا لبوهم. قداش جاب moyenne في ال semestre الاولاني؟ اللي قال لك جاب 19.99. ظهر لي اسامة ولدي جاب اكثر منه بشوية في بالك؟ واه هو فما شكون يجيب اكثر من 19.99. اسامة ولدي جاب 19.100. رد بالك تمشي يديك فارغة. العادة فارغة يديك، لا كيبه حلوة، لا كيبه حلو، لا كيبه غله، حتى باكو jus لا، عليه جيت. يا ليلى جيتك بتخيل طالب فضلك يا شرعية تحت السنجق والبنديل يما عويشه المنوية. فاهمك فاهمك فاهمك، اما راهو ما عندناش فطور اليوم، ما طيبناش. لا اله الا الله والفرح وتاه. رد بالك تكون بلطي. كنت صغير ديما نجيك تعطيني 100 فرنك، كنت نعاونك في التسيق ونكركر معاك البنك. دار هذيا ما ننساش كليت فيها المقارونة بلا ما نعوض الكرمة كانت فما زيتونة، ركبت فيها درجاحة ضحكت عليا في كل تاحة. عمرك ما عطيتني صيحة ما عطيتني 100 تريحة، مش نشم عليك في الريحة برجولية نجيب حداك خاطر عندك مدفونة قبيحة. انتي بتخلط عزيزي لي بيك مشي رزيزي، جيك في مرضي وكريزي في دارك قيلولة ايزي. انتي بتخلت عزيزي من الرضاعة، مني ليك البر والطاعة، مانيش ناسين خيام الساعة.